بتغطي الهليكوبتر بجبل جاز. انا لحالي بجبل جاز؟ طب ما ليه؟ أنا كتير خوف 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 خوف. ليه؟ كنا متنا. بس الواحد يطلع ياخذ كل ال precautions. طول ال zip line اطول من برج خليفة بكثير. It's happening. It's yes, it's لا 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 لا. أنا ليا، تعالوا أخبركم عن حالي باختصار. بالشعر والميك اب والفستان قررت اختبر الحياة واعمل تجارب جديدة، منها مخيفة ومنها جريئة ومنها غريبة. شو ما كانت خليها علي. عندي 3 challenges بدي اعملهم اليوم. اعمل ال zip line، هيدا اكثر شيء يمكن مخوفتني. اعمل الباربيكيو، بعدين الباربيكيو انا بدي اقعد شك لحمه بالسيخ. نام ب container، كيف شكله ال container اصلا؟ بدي نام ب container هيك انا؟ ليه؟ عن جد cherry on top. نحن هلا رايحين على جبل جاز، بدنا ساعتين 3 ساعات تقريبا بالسيارة. So make sure، هاي اول شغله، تعبوا السيارة بنزين. Can I do it؟ بعبي بنزين. هاي اول مرة بحياتي بعبي بنزين. ليه عم تخلوني اعمل هيك قصص؟ يه it's finished. ليه عبى 10 درهم؟ خلصت بسرعة. I need to pull this one, close it and then put it back here. Thank you, my man. انبخعت. ما بده ما بده. حلوة لل content. جيبوا اكياس snacks اكل، لانه اكيد رح تخوروا. رح خور نور. خورت يعني جعت. انا عن جد خورت. يلا. لكن هدي هدي هدي. وإس؟ Okay، so صار شيء معنا على الطريق هلا، الدولاب تشقق كانه شوي، ما بعرف اذا بقدر فرجيكم، ما بعرف اذا مبين كثير على الكاميرا. So I just wanted to highlight something very very important، انه بس الواحد يطلع ياخذ كل ال precautions يلي بيقدر عليها. Okay، نحن هلا ماشيين على اقل من مهلنا، لانه مثل ما قلت لكم انه الدولاب مش مفهوم شو وضعه. نوصل على محل وين بدنا نغير الدولاب، وبيقلنا الزلمة انه كيف انتم كنتوا ماشيين بدولاب هيك، لانه كنا متنا. ليه وصلنا؟ اعلى point بال UAE. يعني قد ايه؟ 1484 متر. انا ما كنت عم صور قبل. نحن هون محل ما رح ننام. انا شخصيا ما بحب ما بحب ما بحب ما بحب اعمل camping. مش عارفه بعد اي واحد رح نام فيه. وفي ال grill by the way، فينا بالليل نعمل باربيكيو، فينا نعمل صبحيه هون مثلا، انه هون الليلة رح ننام، يعني بالليل بتخيل رح يكون في عتمة على الاخر. كثير عبالي اعرف اي هونجار رح يكون لإلي. تعال تعال نكتشف بعد لورا، هون في كثير tubes. وبتعرفوا شغله اللي ريحتني، usually انا بخاف نام برات البيت، انه في security بالليل. ما بطيق نام بهيك محلات، يمكن كثير بين snob هلا وهيك كثير شايفه حالي وما بنطق. كثير بحس حالي comfortable بتختي وب my own bubble، ب my own space. نور please، فينا نرجع ننزل من بعد ال zip line؟ لا. Please. No. Please. No. Please. Test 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 test. برجع رح بلش. ايه Roll. نحن هلا بجبل جاز، احلى activity رح اعملها واتحدى حالي هي ال zip line. طول ال zip line 2.8 كيلومتر. عدتها شي 10 مرات فهلكت، وكل هيدا وبعد ما عملت ولا تحدي. تخيلوا انه طول ال zip line 2.8 كيلومتر، اطول من برج خليفة بكثير، واكثر من 600 سيارة صافه ورا بعضهم. اليوم رح اختبر ال feeling وال experience تبع النسر هو وطاير، وسرعة ال zip line 160 كيلومتر بالساعة. انا انحطيت قدام الامر الواقع. كثير خايفة، ما بعرف ليه قبلت معهم اصلا. ادرينالين عالي. I hate you. قلبي عم بدق ألف. So هلا عم بحضروني وعطوني ال safety instructions. شيلهم كمان، عم تشلحوني ال earrings تبعي، ايش؟ لا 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 لا. في عالم كانوا قدامي، عم شوف كيف كانوا عم ينزلوا واحد ورا الثاني. It's happening. It's, yes, it's different. ما بدي اعملها، ما بدي اعمل، شو الله جبرني اصلا اعملها؟ بدك تاخذ التليفون معك؟ خذ التليفون معك هيدا. كثير ملبك. ما بقى عندي choice، ما في رجعة لورا. اصلا الفان بيتركك، اصلا الفان بيتركنا وبفل بالجبل. Guys، انا كثير مأنكة. انا رح نط من هون، انا panique totale. رح خاف، رح يوقف قلبي، رح يعلى ضغطي. It's so scary، بس رح اتحدى حالي. خوف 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 خوف. عطيوني ال safety instructions. قولكن في شي rope رح تفلت مثلا؟ انه هدول كلهم بيقطر عم بيقطعوا على راسي، انا ما بعرف. شو قولكن؟ رح اقدر اعملها؟ أول ما بلشت حس حالي مبسوطة وحس حالي safe ومرتاحة، شو بيصير؟ بوقف، instructors عم بيصرخوا pull the rope، pull the rope. انا مين بده يشيل لي ايدي من ورا ظهري؟ لانه انه بيجبرونا نحط ايدينا ورا ظهرنا. كيف بدي اشيل ايدي؟ انه حسيت لثانيه انه اذا انا شلت ايدي خلص. pull the rope، pull the rope، pull the rope. شلت ايدي وصرت شد بهال rope وشد، وانا اقول رح اوصل هلا، بوصل هلا، بوصل هلا، بوصل، تا اخر شيء وصلت. خلصت ال zip line، اطول دقيقة ونص بحياتي. قدرت حياتي، صرت أعرف عندي قيمة لحياتي، بس كان كتير حلو. Wow، التحدي الأول done، يلي هو ال zip line، خلصته، انبسطت and it's done. Woo! التحدي الثاني الباربيكيو. عن جد كتير جعنا، بلشنا كتير نجوع. ما رح انطر نور، ما رح انطر لا شكشك لحمه، سياخ لحمه، ولا رح اقعد ولع حطب كرمال انجح هذا challenge. سقطت، فشل، فشل ذريع. التحدي الثالث انه نام. ما بحب نام برات البيت، ما في ضوء، ما في حدا، كمان فشل. انا شخصيا ما بحب، I don't like to camp. شو عم تحكي يا ليا؟ نحن ناطرينك، هلا انا رايحة اجيبك. وين بدك تجيبيني؟ خلص ما بدي نام نور، ما عبالي ابدا. فيني اقول لا، انه ما بدي نام. ما بدي نام وما رح نام فوق، وانقلب وجهي. يعني بعد نهار طويل النومة أنا بالنسبة لإلي مستحيلة. كان ما بدي إلا أرجع على تختي ونام بأوضتي وحس حالي comfortable. ما بقى كان عندي بعد energy إنه أتحدى حالي بشي جديد.